Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir la page 89, صفحة 87, sur le livre Mes apprentissages en français du 4e année d'enseignement primaire. Sur cette page, il y a deux leçons, la leçon d'écriture copie et la leçon de la production de l'écrit. عندنا جوج ديال الدروس في هذه الصفحة. إذا غنبداو بالl'écriture. L'écriture عندنا هنا la lettre R. La première question, repasse sur la lettre R. غنعاودو نكتبو على la lettre R. عندنا la lettre R majuscule en lettre cursive كنطلعو فيها 3 انترليني. عندنا هذا حتى هو 2 انترلين وكيطلع وكيدور. اذا هذا هكا كي كنكتبو R majuscule. إذن غنعاودو عليهم كاملين. كوم سا نتعلمو كيفاش نكتبو R majuscule en lettre cursive. اي حرف اللي كيكون بماجيسكول كنطلعو 3 انترلين، ما نفوتوش 3 انترلين. يعني لفنا 3 انترلين سي با جوست. الحرف il faut respecter bien les proportions des lettres. نحترمو مزيان معايير الحروف. اذا هنايا R عاودنا عليها. اذا ناخذ هنايا ستيلو احمر مثلا. اذا نمشيو دابا لا دوزيام كيسيون. recopie غنقلو هاد لي لتر دو لتر R minuscule R majuscule لو مو غابا دو فوا. غابا إلى لا كابيتال دو ماروك. غنقلو هاد الجمله واحد المره. الرباط هي عاصمه المغرب. اذا هنايا غادي نكتبوا لا لتر R. كتكون عندنا واحد الدائره صغيره وكتكون غير كيكون هذا غير واحد لانتيغلين، ما نفوتوش واحد لانتيغلين. ملي يكونوا طالعين رقيق ملي يكونوا هابطين غليظ، ملي يكونوا طالعين رقيق ملي يكونوا هابطين غليظ. انا ما نساوش هذيك الدويره اللي كتكون عندنا تما. باردون. نمشيو دابا نكتبوا لا لتر R ماجيسكول. دابا 1 2 3 قبل ما نوصلوا الثالث. اذا غادي نجيبوا هذه من هنا، دوروها هكذا ونديروا لها هكذا. اذا لا لتر R ماجيسكول. هنايا خصنا نحترموا 3 ديال لي زانتيغلين ما نفوتوهمش. هنايا غنكتبوا لو مو غابه دو فوا، 2 المرات. غابه لا بروميير فوا، هنا نعاودوها 2 مرات. غابه. هنا نعاودو الجمله ديالنا. غابه هي لا كابيتال هي عاصمة دو ماروك. بوان. نمر الآن للدرس الموالي. La production écrite. L'objectif de la leçon, c'est de reconstituer un texte injonctif. نكون واحد النص اللي هو injonctif. نبداو بلا première question. Numérote dans l'ordre la règle du jeu des osselets. إذا هنايا غادي نرتبوا هاد القواعد باش كنلعبوا هاد اللعبه لي زوسليت العظيمات. إذا هنايا lance un osselet en air. En général le père. يعني كنرميو واحد الحجره صغيره ولا واحد العظم. يعني على حسب باش لعبنا، واش لعبنا بالحجر ولا لعبنا بالعظيمات، حيت في القديم كانوا كيلعبوا بالعظيمات. اذا هنايا غادي كنرميوه للهواء، يعني كنرميوه للفوق وكيتسمى لو بير الاب.
هنايا rattrape le père avant qu'il touche le sol. نقبطو قبل ما يقيس الأرض. هنايا ramasse un osselet parmi ceux qui sont posés par terre. هنايا كنجمع واحد الأوسلي، واحد الحجرة من هادوك اللي كاينين في الأرض. إذا بالنسبة لا بروميير فراز هي الأولى lance un osselet en l'air. هذه هي الأولى. غتبعها ramasse un osselet parmi ceux qui sont posés par terre. والثالثة rattrape le père avant qu'il touche le sol. ونعاود نرجع ناخد هذاك اللي هذا قبل ما يعاود يرجع يرتاح لينا في الأرض، ناخدوه هو في الهواء. إذا هذا السؤال الأول. نمشيو دابا لا دوزيام كيستيون. recopier les phrases dans l'ordre pour former un texte. غنقولوا هاد الجمل في الترتيب المناسب باش نكونوا بهم واحد النص. انا غادي ندير لهم غير واحد جوج ثلاثه، وانتم في الكتوبه ديالكم ولا في الدفتر ديالكم غتنقلوهم، يعني كتنقلوا الجمله كاملها حتى كتساليو، كنديروا نقطه وكنكملوا في نفس السطر بلا ما نديروا العارضات، بلا ما يعني نكتبوا ديك واحد جوج ثلاثه. انا غنرتبهم لكم ولكن نتوما غتقادوا بهم واحد النص. اذا نقراو لي فراز عاد نرتبوهم. apprendre à jouer à la toupie en respectant ses règles. نتعلموا نلعبوا بلا توبي باحترام القواعد ديالها. ensuite بعد ذلك tire sur le bout du fouet et lancer la toupie vers le sol pour la faire tourner. ومن بعد نجر داك الخيط ونرميها في الارض باش تدور. au début في الاول enroule le fouet autour de la pointe de la toupie. وفي الاول غادي ندور داك الخيط على ديك الطرومبيه. اذا بالنسبه يعني الجمله الاولى هي apprendre à jouer à la toupie en respectant ses règles. au début في الأول. ثانيا enroule le fouet autour de la pointe de la toupie. ensuite tire sur le bout du fouet et lance la toupie vers le sol pour la faire tourner. هذا هو الترتيب المناسب. إذا حنايا ولا نتوما غتكتبوا la première phrase en lettres cursives بالكتابة مستية وديروا نقطة، تكملوا في نفس السطر، ديروا الجمله الثانيه وتبداوها بالماجيسكول، تكملوها كاملها، ديروا نقطه نفس داك السطر فاش كتكتبوا النيت، ديروا الجمله الثالثه وتكتبوها وتبداوها بالماجيسكول. اذا وتكتبوها كاملها وديروا نقطه. alors ça ce qui concerne les questions sur la page 89